I'm here. I'm ومجددا حلقة عظيمة أخرى من حيث الأحداث وتعلم المزيد عن القصة، ولكن في نفس الوقت حافظت على نسق عادي. لم تستعجل الأشياء وأعطت لكل حدث الوقت الذي يحتاجه ليفسر. الحلقة الثامنة من أنمي ميدن أبيس نتعلم المزيد عن تاريخ الفجوة ومزيد من أسراره، ولكن لنبدأ أولا بالجزء الأول. هذه الحلقة كانت مكونة من جزئين. الأول هو مواصلة من الحلقة السابقة، حيث رأينا ما كان على ريغ وريكو أن يتحملوه في العشر أيام من محاولة النجاة التي كان عليهم أن يمضوها في الجزء الخارجي من الفجوة، والتي رغم أنها من المفترض أن تكون أقل خطرا من باقي الفجوة وتعيش فيها كائنات ساذجة كما تقول أوزن، لا يزال المكان خطرا للغاية، حيث يموت الشخص إن لم يكن حذرا أو سريع التصرف. أين كيف ساعدت معرفة ريكو بالفجوة والمهارات التي تعلمتها من المدرسة في نجاتهما مع قواريك مع قواريك، مما يري أهمية العمل الجماعي بين الاثنين وكم يحتاجان بعضهما ليصل لقاع الجحيم. الطريقة التي نجا بها الاثنين توضح شيئا مهما ذكرته أوزي، وهو التأقلم من خلال تحسين مهارات الشخص بدل تعلم مهارات جديدة، واستخدام تلك المهارات مع مهارات الآخرين لكي تنجح، لأنه أسهل ويمكنه إنتاج نتائج أفضل من تعلم أشياء جديدة وحده، مما يبدو أنها عقلية مهمة للنجاح في الفجوة كحفاء. ثم نذهب إلى الجزء الثاني في مخيم الباحثين. كان هناك جزء صغير في البداية يتعلق بريغ، حيث يلاحظ المزيد من التغيرات في جسده، والذي أعتقد أنه سيلعب دورا مهما في المستقبل. بعد هذا نصل للجزء المتعلق بالقصة في الحلقة. أوزن تري أحد صفاتها وهو الصدق، لا تخفي شيئا عن الاثنين، وتخبرهم بكل ما تعرفه من أسرار الفجوة إلى الأسرار التي يعرفها ذو الصفارات البيض الآخرين ويفضلون كتمانها. بالحديث عن ذوي الصفارات البيض الآخرين، يبدو أنهم سيلعبون دورا مهما جدا لاحقا في القصة، وإن كان ما أشارت أوزن إليه صحيح، إذا ربما لن يساعدوا أبطالنا مثل ما نظن. نرى المزيد من العلاقة بين أوزن ولايزا، ونرى كم كانت مهمة بالنسبة إليها، إلى درجة أنها حطمت عندما عرفت أن لايزا ستتزوج. لن أكذب، رد فعلها عندما عرفت ذلك كان مضحكا. في الفلاش باك نرى أيضا أب ريكو، والذي يبدو أنه أيضا في المانجا لا يلعب ذلك الدور الكبير والمهم، يعني أن السبب وراء رحلة ريكو هو إيجاد أمها، ولكنها لا تبدو حتى مهتمة لتسأل عن والدها، ربما لأن أوزن تكره والدها ولم تقم بذكر الجزء المتعلق به. ومع ذلك ومع ذلك أجد ذلك غريبا. من حيث الصورة كانت الجودة عالية كالعادة، ولكن ما أحببته أكثر كان صوت صوت وموسيقى البرنامج، إنها تعطي الحياة للجو الذي يمكن أن تتوقعه من الفجوة، وتجعلك تحس بمشاعر مثل الوحدة. وأيضا الطريقة والوقت الذي تم استخدامهما فيها يري فعلا مهارات وقدرات المخرج، وأرجو أن يواصل خلق جو مماثل. أعطي هذه الحلقة 10 من 10، أفضل حلقة حتى الآن، مزيج ممتاز من الإثارة وبناء العالم. تعلمنا أكثر عن القصة والشخصيات، وتجعلك متشوق لما سيحدث فيما بعد. أرجو أن الفيديو أعجبكم، وأرجو أن تعبروا عن ذلك من خلال اللايك، سبسكرايب والكومنت. كان معكم سيلفر ماجا، وإلى نلتقي مجددا. استمتعوا بوقتكم واستمتعوا بالحياة.